دونك غادي نبدا سوا سوا جيتو ولا لا. دونك غادي نبدا لو لايف. الوغ الاخر تقطع طونك الصوت بدا كيغاديو كيتقاد، سي با غراف، لحقت اني انغيستري. يلا نبداو على بركه الله ونكمل. قالك بي هي بي ليميت ديال في ان. اجي نحسبوا لا ليميت ديال في ان. ليميت ديال في ان دونك هنا غنحسب لا ليميت ديال في ان. limite donc n tend vers plus l'infini ديال v n شنو كتساوي ليا؟ c'est limite donc n tend vers plus l'infini de quoi c'est pas grave. الحمد لله لحقت اني انغيستري، c'est pas grave. ديالاش v n غادي نعوضها باش غنعوضها بناقص 5 fois racine de 2 le tout à la puissance n. une fois كنشوف شي حاجه اس n كتفكرني في q à la puissance n. كنمشي كنقلب على اش؟ كنمشي كنقلب على انه le Q est compris entre moins 1 et 1, le Q supérieur à 1, le Q inférieur ou égal à 1 et le Q égal à 1. une fois نشوف شي حاجه اس n، شي عدد اس n ديما كيفكرني فاش؟ كيفكرني في هادو، وسورتو فاش كنلقاه في لي ليميت. دونك اون فوا نشوف، دونك ضروري ومؤكد انني اون فوا نشوف شي عدد اس ان كنفكر هادشي. دونك كيفاش كنفكر في هادشي؟ كنقول بانه هنا هادي ليميت ديالها تيكالا زيرو، هادي دابا مره ليماج مره الصوت. عندكم لايف امينوي تبغيو ديروه؟ لايف امينوي لايف في 12 د الليل، واش سي بوسيبل؟ واش دابا مزيان ولا ما مزيانش ليماج؟ ليماج مزيانه دابا؟ واش ليماج واضحه مزيانه؟ وبالك ما تبقاو تفلاو عافاكم حيت انا نديتاكتيفي لي كومونتير وغنكمل. واش مزيانه ولا ما مزياناش؟ عافاكم حيت راه فريمون عيانه، راكم عارفين، باش ما نزيدش نتعطل كتر حيت هكا كنعجز. دابا باين. يلا شوف معايا. قلنا اون فوا كنشوف شي حاجه اس ان كنتفكر هادو. الا كانت كو اي كومبري انتر موان 1 et 1 لا ليميت هي 0. كو supérieur à 1 كنقول بانها plus l'infini، inférieur à 1 n'existe pas لا توجد، et bien sûr que égal à 1 كنقولوا بانه كيساوي ليا واحد. كنجي كنلاحظ بان غاسين دو دو كي دايره، كنقول بان غاسين دو دو كبر من واحد. كاينه ولا ما كايناش؟ غاسين دو دو راه كبر من واحد. وكنقولها لكم ونعاود، عافاكم حفظوا داك الطابلو اللي عطياكم انا ديال الالين والغاسين والاكسبونونسيال. هاد لو طابلو راني عاطياه في يوتيوب وعاطياكم في واحد الفيديو سميتها لا تحتاج للآلة الحاسبة شي حاجه بحال هكا. دونك حفظوا لي فالور ديال لا غاسين وديال الاكسبونونسيال وديال الالين، راه تحتاجوهم بزاف سورتو في لو كونكور ما كايناش كالكولاتريس. دونك غاسين دو كبر من واحد. قلنا فاش كيكون كبر من واحد لا ليميت طون فيغ بلوس لانفيني. الوغ هادي طون فيغ بلوس لانفيني، مع هاد الموان غتعطيني موان لانفيني. دونك ليميت ديال في ان هي موان لانفيني. هنمشي ل في ان ونشوف. قال لي في ان 0 غلطه، قال لي في ان 5 غلطه حيت لقيت في ان شحال هي موان لانفيني. كنظن بلي حد هنا حنايا متفقين. سي بون. هنمشي نفيريفي الاو ان. شنو هي الاو ان؟ اجي تشوف معايا نكتبها في شي جنيبري هنايا صغيور. ليميت ديال الاو ان. شنو هي الاو ان؟ برافو، سي موان لانفيني مريم. شنو هي الليميت ديال الاو ان؟ سي الليميت الاو ان. باش غادي نعوضها؟ غادي نعوض الاو ان بثلاثة
في واحد ناقص واحد على 3 على بيسانس ان. سي بون. كنمشي كنشوف بان هذه واحد على 3 على بيسانس ان شنو غادي يبان لي؟ عدد اس ان. كنولي نتفكر هادو. شنو كنقول؟ بانه 1 sur 3 est compris entre moins 1 et 1. Donc limite ديال 1 sur 3 à la puissance n شحال هي؟ سي 0. صافي. دونك ال على فين هي 0. شنو يبقى لي هنا؟ 3 في 1 هي 3. دونك الليميت ديال يو ان تيكال 3. غادي نمشي. برافو سيلين. نو ماري. برافو برافو مريم. برافو محمد. برافو اف جي اي جيكس. تري بيان. دونك هنا عرفنا بانه كيساوي 3. واش يو ان بلس لانفيني؟ لا. دونك لا بون ريبونس سي لا ريبونس سي. برافو عليكم. برافو. يلا عطوني عفاكم سكرينيو هادي. سي بون سكرينيتو ساليتو. عافاكم. دابا درت سكرين لواحد الناس ياكو. فاش غنسالي اللايف شي ناس غادي يلقاو راسهم مونسيونيتهم في ستوري. اوكي. داك الناس اللي غادي مونسيونيهم في ستوري هما الناس اللي غيدخلوا هاد النهار معايا لو جروب في اي بي غراتويتمون. صافي. انا مونسيونيت دابا شي وحدين. سي بون. سكرينيت شي وحدين عندي. دونك هادو لي سكرينيت غادي يلقاو هايلقاو سميتهم في هذا في ستوري فاش نسالي لو لايف. سي بون. اون فوا نسالي لو لايف غادي نمونسيوني داك الناس اللي مونسيونيتهم غادي يدخلوا يهضروا معايا لانني غادي ندخلهم لو جروب في اي بي غراتويتمون. سي بون. دونك احنا غاديين وكنخدموا. قلنا بانه اللي كنشوفهم كيخدموا كيتفاعلوا كيجاوبوا غادي يدخلوا لو جروب في اي بي. دونك انا مونسيون سكرينيت. دونك غادي تلقاو راسكم شويه في ستوري. سي بون. يلا نسالي نكملوا ونشوفوا احنا خدامين. احنا خدامين ما كتعرفوش راسكم شكون اللي شكون في السكرين شكون لا شكون غادي تمونسيونا شكون لا. وانما لاحظت من الصباح صدق من اللي بدينا الخدمه وحنايا خدامين. دونك لاحظت اللي كيتفاعلوا اللي كيسولوا. سي تو. هذا ما كان. يلا نكملوا الخدمه. حنا مازالين العشيه طويله. مازال اللايف في الليل في منوي. مازال غدا. احنا غاديين. يلا شوف معي نكملوا على بركه الله. جا عطاك في واحد ليكزيرسيس. اكزيرسيس 4. اكزيرسيس 4 شنو جا قال لك؟ بون هنجي وهنكتب لمسه فريبو. دونك بريسكو 15 الواحد اللي تمونسيونا. 15 التلميذ منكم. يلا شوف معي. قال لك d'après une étude effectuée autour de la présence des قال لك لاحظنا بانه على شنو نعطيكم تمرين. نقرا واحد لي تكست انا. يلا دابا غادي نشوفوا تمرين صحيح. شوفوا معايا هاد التمرين هذا. هاد التمرين هذا كيقول لي بانه f de x تيغال exponentielle de x cosinus de x moins sinus de x. صافي. دونك شنو غادي يقول لي هذا؟ شنو غادي يعطيني؟ قال لك سيدي calculer limite tant que x tend vers moins l'infini de f de x. قال لك حسب لي الليميت. دونك هذا تمرين مركب فيه بزاف ديال الاسئله. فيه سؤال فيه 4 الاسئله في نفس لا فونكسيون.
دونك اول حاجه قالك اف دو اكس ايكال ليكسبونونسيال دو اكس في الكوسينوس دو اكس موان سينوس دو اكس. قالك عطاني ليميت دونك اكس تنفير موان لانفيني دو اف دو اكس. اشنو هي؟ دونك شنو غادي تكون ليا ليميت دونك اكس تنفير موان لانفيني دو اف دو اكس؟ شنو غتكون عندي؟ يلا اون فوا كنشوف هادشي كنعرف بانه الكوسينوس والسينوس. كنعرف بلي الكوسينوس دو اكس est compris entre moins 1 et 1 ou sinus de x est compris entre moins 1 et 1. ياكو كنعرفوا بانه هنا الكوس او كاري دو اكس دابا كنعطيكم غير الغابيل كتكون صغيره من او يساوي 1 والسينوس او كاري دو اكس كتكون صغيره من او يساوي 1. شنو هي زيرو؟ غاف. دونك هذا غير غابيل. كنجي كنقول اسيدي انا عندي الكوسينوس والسينوس. كنقول بلي الكوسينوس est compris entre moins 1 et 1 وكنجي وكنخبعها عندي اجي ندير السينوس. سينوس دو اكس سينوس دو اكس est compris entre moins 1 et 1. واش انا عندي سينوس دو اكس؟ نو كندير الموان. عندي موان سينوس. فاش كنضرب في الموان سينوس كتولي هذه بلس وهذه موان. وفاش كنضرب في الموان كنبدل لو سين وكنبدل البلاصه. يعني هذه غتولي هنا وهذه غتولي هنا. c'est-à-dire moins sinus de x est compris entre moins 1 et 1. هذا ما كان. دونك اجي نشوفو. دونك هنا شنو هتجيني كوسينوس دو اكس موان سينوس دو اكس. ها هي محصوره بين شنو وشنو؟ دونك هنايا هتجيني هي 1 زائد 1 اللي هي 2 ناقص 1 وناقص 1 هي ناقص 2. كنعرف انا بانه الاف اذا كانت محصوره ما بين ناقص ا و ا. هاد القاعده كتقول لي بانه لا فالور ابسولو ديال اف شنو كتكون؟ محصوره ما بين ا. كاينه ولا ما كايناش؟ اذا كانت محصوره ما بين ناقص ا و ا. دونك هنا كنجي وكنقول بلي هذا الكوسينوس دو اكس موان سينوس دو اكس لا فالور ابسولو اصغر من او يساوي 2. انا واش عندي غير هذا؟ لا عندي مضروب في ليكسبونونسيال. الا ضربت في ليكسبونونسيال دو اكس هنا غنضرب في ليكسبونونسيال دو اكس هنايا صافي. شنو هي ليكسبونونسيال؟ اكسبونونسيال في موان لانفيني. فين طالبين نحسبو؟ في موان لانفيني. ليكسبو دو موان لانفيني سي 0. الا عطاني هذا 0 دونك حتى هذا غادي يعطيني 0. Donc la limite tant que x tend vers moins l'infini de f de x est égale à 0. Ça fait درت لا فالور ابسولو غير باش نسهل عليا الحساب. حيت فاش كنقول بانه عندي واحد ناقص واحد العدد وزائد واحد العدد اللي هما نفسهم كيتشابهوا. هانتنا ناقص ا والأ كتعطيني هذه النيت سي لا فالور ابسولو ديال صغير من يساوي ا. دونك انا درت لها هكا غير باش نقص عليا الحساب صافي. دونك ليميت كيساوي ليا 0. هذه الاولى. الحاجه الثانيه قال لك يا سيدي قال لك بون هادو هما الاقتراحات اللي كانوا عندي بالنسبه لا ليميت. جاو واحد التمرين وقال لك يا سيدي الليميت بون هذا الميديسين ديال حسن 2 يونيفرسيتي حسن 2 دونك سي كازا. هذا ديال كازا 2015 2016. وي ديما هكا كنخدموها سي بون. الوغ نكملوا على بركه الله. كنجيو كنقولوا هنا بانه عطينا الليميت tant que x tend vers plus l'infini ديال 3 plus 2x racine de 3
plus x au carré sur 3 moins x au carré. عطيوني لا ليميت ديال هادي، عندكم دقيقة. يلا توب كرونو. يلا قولوا لي شحال عطيكم هادي. ناقص واحد، ناقص واحد. نشوف أكبر درجة على أكبر درجة. ناقص واحد. برافو. دونك توجور فاش كيكون عندي الليميت طونك اكس طون بلوس لانفيني، ديما كناخد اكبر درجه على اكبر درجه، اكبر اس على اكبر اس. شنو تجيني؟ سي ليميت طونك اكس طون بلوس لانفيني ديال شنو؟ هذا هو اكبر اس اللي هو الاكس او كاري سور موان اكس او كاري اللي هي موان 1. صافي، هذه قاعده اللي هي باينه وواضحه وما عندناش فيها المشكل. يلا هنعطيكم واحد الانتيغرال اللي كنتحط وفريمون انتيغرال زوين بزاف واللي كيستاهل صراحه. علاش؟ حيت فيه الخدمه بزاف، خاصكم تعطوني فيه دماغكم وتفهموني شنو غادي ندير فيه بلي ديتاي. شوفوا معايا هنا، هانتوما عطاكم سيدي اي تيغال الانتيغرال من لا هنخدم معاكم لا سوم بيان سور. دونك منين؟ من 0 ل 1 ديال x sur 2x à la puissance 4 plus 3x au carré plus 9 sur 8 d 2x. هاد الانتيغرال هذا حاولوا تخرجوه ليا. يلا يلا حاولوا تخرجوا هاد الانتيغرال هذا. عافاكم انا وقفت سكرين، ما بقيتش كنسكريني. شنو بغيتي تسكريني؟ بغيتي تسكريني الورقه اللي فاتت؟ اصبر نوريها لك. شنو كنا كنكتبوا قبيله؟ ما بقيتش عاقله الورقه اللي كنا كنكتبوا فيها. فين كنت كنشرح لكم انا؟ ما عرفتش فين كنت كنكتب. هادي هاد. يلا سكرين. هي هادي الدغنيغ فوا. هلو لكم ايا في لو جروب فيسبوك ان شاء الله، ماشي حتى في حيت التليجرام مازال ما كنعرفش كيفاش نخدم فيه. كنديروا اللوحه الورق. يلا كي كنلوح التصاور واقيلا سي صا لا ميم شوز. فاش كنلوح لكم لي سكرين بحال هكاك نجرب الا كانت هكا اوكي. مي باش نلوحو درايف، بغيتو نلوحو لكم درايف انا شخصيا، باش هادشي علاش بغيت نحطو لكم في فيسبوك. صافي سكرينيتو هادشي. يلا صوبوا لي هادي. تخيلوا كديروا تصوبوه. يلا ورا كنسبكم نتوما تصوبوها ماشي انا. يلا شوفوا معي نسهلها عليكم.
اصلا نبدا لكم بحاجه سهله وانتم تكملوها ماش غاليش في التباقي. غنشدو هذا ها هو سي 2 x à la puissance 4 plus 3x au carré plus 9 sur 8. Donc نفاكتوريزيو بعدا بجوج شحال تجينا سي 2 facteur de x à la puissance 4 plus 3 sur 2 à la puissance x au carré plus 9 sur 16. صافي انا عملت باش عملت بجوج. هادي شنو هتجيني هي جوج x au carré plus 3 على 4 وقيله au carré le tout au carré. هادي هي هادي الا ما خفتش نكذب، حيت هنا الا حطيت x au carré هي grand x هتجيني هي x carré plus 3 sur 2 x plus 3 sur 4 au carré. دونك هادي هي صافي. هادي هتعوض اي غتقول لي شنو هو الاي سي لانتيغرال من صفر لواحد ديال اكس على هذا. غادي نعوض دونك غادي نعوض هذا باش نعوضو غادي نعوضو بجوج اكس او كاري بلس 3 sur 4 لو تو ا بيسانس ب. الصوت كيمشي دابا حسيت به يلا اوكي سي با غراف. دونك شوفوا كتشوفوا الصوره بعدا. دابا واش متفقين ولا ما متفقينش؟ واش كتسمعوني ولا لا؟ كتسمعوني؟ واش كتسمعوني؟ très bien. دونك لو لايف كتسمعوني؟ دونك مبقاش الصوت كيتقطع. متفقين كتسمعوني؟ دابا كتسمعوني مزيان؟ غيكون غير بروبليم دو كونيكسيون. اوكي سي تري بيان. اجي نكملوا بعد هاد الانتيغرال. يلا ديركم اسيدي في الليل ولكن خلينا نكمل هذا صافي. الا كنتو كتسمعوني نكمل، من الافضل نكمل حيت ما نضمن لكمش راسي فوق 12 الليل. يلا اوكي تري بيان. الا تقدروا انه يتسمع مزيان واخا مقطع ولا كيتقطع. الا كتسمعوني صافي يلا. دابا مزيان تري بيان. دونك هادي غنعوضها. شنو هتجيني؟ قلنا بانه هنا هذا ضرب واحد على جوج غنخرجو برا سي لانتيغرال من 0 لواحد ديالاش ديال هادشي اللي هو اكس على اكس او كاري بلس 3 sur 4 او كاري. شنو كيبان ليا بلي هذا ماشي هو الديريف ديال اكس او كاري بلس 3 sur 4 لو تو بريم؟ انا ما كايناش هذا. واش ماشي هو هذا؟ اجي نكتبو لكم في واحد الهضره تفهموني شنو كندير. ها انتم دابا لحد الان فهمتوني شنو درت لانتيغرال من 0 ل 1 ديال x sur 2 à la puissance 4 plus 3x au carré plus 9 sur 8 d 2x. كتبناها على شكل لانتيغرال من 0 ل 1 ديال x على جوج ساير في x au carré plus 3 sur 4 le tout au carré. شنو قلنا نخرجوا هاد واحد على جوج. ها هي l'intégral من 0 لواحد دو x على x au carré plus 3 sur 4 le tout à la puissance 2.
برافو عليكم. جيت ندير لهذه الديريفي اكس او كاري بلس 3 سور 4 بريم، شحال هي؟ ماشي هي 2 اكس حيت هادي زيرو، هي 2 اكس. دونك هنا اش كنضرب؟ هنضرب في جوج وهنقسم على جوج. ضربت في جوج وقسمت على جوج صافي. هتجيني سي 1 سور 2 لانتيغرال مسافة واحد. هادي شنا هي اكس او كاري بلس 3 سور 4. لو تو على بيس هادي بريم على 2. هاد 2 تخرج برا هتجيني هي 4. ها نتوما هاد جوج مع جوج هي 4، شفتوها؟ x au carré plus 3 sur 4 à la puissance n à la puissance 2. Bravo عليكم. Donc كتجيني u prime sur u à la puissance n, c'est u اس n plus 1 sur n plus 1. كاينه ولا كايناش؟ كاينه. دونك شنو كندير؟ كنجي كنحطها هي 1 على 4. ماشي الالين خالد، نو ماشي الالين ديالاش. u prime sur u au carré c'est moins 1. ولكن كنعرفوا بانه u prime sur u au carré c'est moins 1 sur u. كاينه ولا ما كايناش هاد القاعده؟ هات برافو. دونك غادي هنا هي moins 1 sur u اللي هي x au carré plus 3 sur 4 من 0 لواحد. دونك شنو هتجيني هي 1 على 4. نخرج هاد الناقص برا ولا خليوها سي با غراف. هتجيني فايش نخرج الناقص 1 على x au carré plus 3 على 4. دونك من هناياش لهناياش من 0 لواحد. دونك ما حاجه نعوض حيت هادشي باين. لو بلوس امبورطون هو انكم تعرفوا بانه هنايا هنا انا نوريك هولا فين علاش 1 على 4. هانتينا شوف هنايا شنو عندي. هنايا عندي الانتغرال من 0 لواحد ديال هادشي. فهمتي معايا بانني ملي جبت هادي مشيت عملت هنا شوفي معايا، مشيت عملت بجوج رديتها اوكي وحطيت صافي. دونك ها هي حطيتها. شنو هي بان لي بلي شنو خاصني ندير له؟ الديريفي ديال هادشي لتحت هو جوج اكس، يعني هاش ناقصو جوج. ستي خاصني نضرب في جوج ونقسم على جوج. دونك هتجيني هي جوج اكس هي في جوج هي 4. ناخد راسو لي 1 على 4. واش متفقين؟ القاعده كتقول لي اخالد هنا الا لقيت بريم هذه بريم لان جوج اكس البريم هذا اللي الا لقينا او بريم سور او au carré هي او بريم سور او au carré سي moins 1 sur او. اش كتقول القاعده؟ moins 1 sur او خرجوا. واش متفقين؟ سكرينيو يلا نعطيكم الوقت باش تسكرين. هاخذ التالي 4 على 21. سكرينيتو سليتو تري بيان. دونك نزيدو حاجه وحده على اللايف، نزيدو حاجه وحده وغنقع اللايف حيت غادي اللي يتقدم حاجه ما عرفتش. لو بروبليم ماشي من الويفي، البروبليم من الجو بوتيتر حيت ولا الريح والغيام 47 درجه الحراره الجو ما فهمنا حتى حاجه. يلا هنزيد حاجه وحده وغنقع الويفي ومن بعد تحضروا ستوريات في ستوري شكون اللي تم اختياره كل واحد ما قبيحه. كاين غادي يدخل الجروب في اي بي وهم ما كيكونوش كاينين
اللي غادي هذا مهم. كاين هاد النهار، كاين الليل، كاين غدا، كاين في العشيه. صافي غنخدمو هاد ليزيرسي هذا. نقلب على لا كيسيون. دونك بون هذا هنا. شو بس تكرينيو